السلام عليكم ورحمة الله ومتابعينا الأعزاء. في خبر جديد، استهدفت القوات المسلحة الملكية نهار الجمعة تجمع ديال 6 أشخاص اقتحموا المنطقة العازلة في الصحراء المغربية مستعملين الحدود الموريتانية بدأوا بواسطة طائرة مسيرة عن بعد. الوقت اللي قالت فيه جبهة البوليزارو الانفصالية أن الأمر يتعلق بمنقبين من الذهب، وكما العادة هما ديما كيرسقوا في المنقبين عن الذهب وديما كينكروا أنه تم استهدافهم بالدرون، مع أنه كاع الضربات اللي تضربوا كلهم تم بندرتهم بالدرون وهما ديما كينفيو. وفق المعطيات الواردة من المصادر المحلية، فالعملية تمت الصباح نهار الجمعة في الصباح في منطقة قليبة الفولة، وضربتهم طائرة بدون طيار بندرات 4 وجرحات الخامس والسادس هرب، وضربات طوموبيلة بيكاب ديالهم من بعد ما اقتحموا المنطقة العازلة مستغلين سوء الأحوال الجوية باش ينفذوا عمليات إرهابية ديالهم. وكما العادة جبهة البوزبال البوليزاريو الجردان نكروا أنه تم استهداف أي فصائل أي قوات ديالهم، ولصقوها كما العادة في المنقبين الموريتانيين، وقال لك اسيدي لا راه غير منقبين موريتانيين تم استهدافهم. اما في الواقع فالدرونات القوات المسلحه الملكيه بندرات الجردان كما العاده، والحمد لله عيون ديال القوات المسلحه الملكيه والعيون ديال طائراتنا المسيره الاستطلاعيه او الطائرات الهجوميه ديما كتبندر في الجردان، وهما راس مالهم غير ينفيو. والحمد لله أي بوزبال بوصندالة غادي يدخل المنطقة العازلة سيتم دعسه كما تدعس الجرذان. وهذه رسالة مفتوحة لكم الجراء الجرذان، قبل ما تجيو تدخلوا المنطقة العازلة فكروا 1000 مرة، وراها أصبحت منطقة محرمة عليهم دابا. وإن شاء الله المزيد من الجرذان سوف تدعس، كلما دخلتم سوف يتم دعسكم بالدرون، وراس مالكم أنكم تنفيوا مواقع والو. في أمان الله متابعينا الأعزاء، شكرا لكم على المتابعة.